جديدة وحركة جديدة من حركات القدم، اللي هي ال side kick، أي الركلة الجانبية. الركلة الجانبية ركلة قوية جدا وتستعمل قوة كبيرة. ليش؟ لأنها يعني وزن جسمك كله راح تنقله بال side kick مثل ما يقول تقريبا، لكن إلى الجانب. مثلا في طريقة التعلم على هذه الركلة، تقف وقفة الاحترام أو الأوس أو أي شيء تسميها، اللي هي ضم القدمين. الآن مثل ما فعلت بالمايكيري، سوف ترفع قدمك هكذا، ومن ثم توجه الركلة إلى الجانب وليس إلى الأمام. نفس المايكيري، لكن المايكيري إلى الأمام، الركلة الجانبية إلى الجانب هكذا. أعيد على البطيء هكذا، أعيد، ترفع وتضرب. جيد. اليسار نفس الشيء، ترفع ثم تركل، ترفع وتركل. Okay؟ اذا لاحظتوا عندما ارفع اريد الركيل جسمي سوف ينحني. لماذا؟ حتى احافظ على التوازن، توازن جسمي حتى لا اقع. فاذا كنت في هذه الوضعية اريد ان ارفع قدمي لا استطيع. تستطيع ان تتمرن على هذه الحركة، وذلك عن طريق وضع ساقكم الى الحائط هكذا. هذه هي الحركة لل side kick، الحركة الصحيحة. بما ان المرونة ضعيفة لن تستطيعون الوقوف هكذا نهائيا. حركات الافلام مو كلها صحيحه، فعندما تبدا بالحركة لا باس، اجعل وزنك هنا لا باس، بالعكس افضل، لان في النزال وانت تقوم بهذه الحركة مثلا من هنا وضعية الشاكر، قمت بال side kick، انظر لفه، ومن ثم ترفع قدمك وتركل. لاحظتم؟ لا بأس، نعيدها. المهم توصل الفكرة من هذه الوضعية تكون على الجانب الآخر. هذه الوضعية تقوم باللفة، لأن خصمي إلى الأمام، أنتم هم خصمي وأنا الآن واقف هكذا. ماذا أفعل؟ أريد أن أجرب ال side kick، سوف ألف من ثم أرفع وأركل. جيد، نعيد. تلف أو تدور نصف دائرة، لاحظ معي، نصف دائرة، تكون قدمك هكذا، ومن ثم ترفع وتركل. جيد جيد. من هذه الوضعية تفتح أو نصف دائرة تركل، لكن تكون بسرعة. راح أجرب لكم إياها على كيس. أيضا هذه الحركة فيها ثلاث أنواع، اللي هي على القدم أو فخذ القدم، وعلى البطن، وعلى الصدر، وعلى منطقة بين الصدر، وعلى الوجه. سوف ألاحظها الآن أو تلاحظوها معي. لا بأس، سوف أقوم ليس بسرعة كبيرة، أخفف سرعتي لأجلكم حتى تشوفون الحركة تتعلمونها. خصمي هو الكيس. الآن أريد أن أضربه ب side kick على البطن. جيد؟ جيد. يمكن سريع شوي. Okay، خفف السرعة. Side kick. Okay؟ عيد. Side kick. لاحظتم؟ لاحظتم وصلت؟ آخر مرة وعلى الوجه. من هنا تفترون نصف دائرة وتركل، وعندما تركل صح كيع، اشعر بالطاقة التي تتدفق في جسدك. انظر كيع هكذا، اجعل خصمك يخاف. الآن. تركز على البطن. لا بأس. Side kick باليسار حتى بالقدم المتقدمة وباليسار أيضا. من هنا رسمي أمامي، لا أحتاج أن أختار نصف دائرة مباشرة. مباشرة الآن على الوجه. لاحظ side kick. جيد. وصلت؟ وصلت؟ إن شاء الله تكون الحركات عجبتكم. اتمرنوا أكثر وأكثر راح تجيبون حركات القدم. حركات القدم حركات مدمرة، حركات finish قاضية، KO. تفيدكم بال fight، بالشارع، كاراتيه، كيوكوشينكاي، كونغ فو، جميع فنون الدفاع عن النفس، وأيضا تفيدكم في حياتكم اليومية كثيرا. إن شاء الله عجبتكم. ولاحظوا خيرا، كل حركات القدم تحتاج إلى المرونة، تحتاج إلى اللياقة، تحتاج إلى السرعة، تحتاج إلى القوة، وأيضا تحتاج إلى فتح 180. إن شاء الله أوضح لكم إياها في فيديو آخر. شكرا جزيلا لكم.